بهاء خيون، مساء الخير، حياك الله. بالقوة نحافظ على ال location مالتنا، حلوه، الفيونكه حلوه، نورت الهلال الذهبي بنسخه سابعه. حبيبي، منور بيكم اكيد، وشكرا لكم وشكرا لتعبكم دائما بهاي هذا المحافل. واجبنا. تتوقع جائزة لممثل او ممثلة مراهن عليهم؟ عوف بهاء خيون حتى لا تتحدث عن نفسك. والله بصراحه، شوف، انا مؤمن بقضيه دائما اقولها حتى مهرجانات المسرح، الكل فائزين. كل فاز، ها؟ الكل فائزين، لان الكل مشاركين، الكل اجتهدوا والكل سهروا وقروا ووصلوا لمراحل اعتقد تستحق الثناء، بغض النظر عن انه منو راح ياخذ الجائزه. اكيد مبروك للجميع. تدري، هذا التصريح سمعته اكثر من شخص وطلعت مصطلح سميته روح فنية على وزن روح رياضيه. دا اشوف روح فنية عاليه، الناس تقول اي شخص فاز مبارك. لازم، لانه بالنتيجة اهم قضية بالفن كرسالة احنا نحب بعضنا، اذا ما نحب بعضنا ما راح نقدر نكون رساله، ما راح نقدر نكون مقنعين للمشاهد اللي يشوفنا من وراء هاي الشاشة ومن وراء كل هاي التفاصيل والكاميرات، لازم يحس انه احنا صادقين مع بعض. شكرا جزيلا. حبيبي، شكرا.